في دولة عميقة في الولايات المتحدة الأمريكية، هذه ليست مؤامرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في تحولات يقرأها عليكم محمد آل سلطان. حلقتنا هذه الليلة عن الدولة العميقة في الولايات المتحدة الأمريكية وتدمير الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب والتنكيل به لمصلحة من يحدث كل هذا. ربما في التاريخ الأمريكي لم يسبق أنه الاف بي آي تهاجم مقر رئيس الولايات المتحدة الأمريكية وتتهمه باتهامات تصل إلى الخيانة العظمى. لن أتكلم في تفاصيل القضية، كثير من وكالات الأنباء تكلموا فيها. باختصار، الاف بي آي هجمت على مقر الرئيس الأمريكي دونالد ترامب في فلوريدا، منتجع فخم لجده أو لوالده. بعد ذلك قبضوا على 11 15 20 صندوق مليء بالوثائق التي يعتقدون أن دونالد ترامب سربها من البيت الأبيض. يتردد أن فيها وثائق نووية، يتسرب عبر الواشنطن بوست وغيرها أن فيها وثائق نووية لها علاقة بالمملكة العربية السعودية، أنه اشترت وثائق نووية. هذا مما يحبك دائما ضد المملكة العربية السعودية. وإحنا قلنا في حلقة قديمة جدا قبل الانتخابات، ماذا لو خسر ترامب وكسب بايدن، أنه السعودية كانت دائما السعودية عامل مؤثر في كل انتخابات أمريكية، في كل حملة انتخابية أمريكية. الآن هي مؤثر حتى في تفاصيل الحياة السياسية في داخل الولايات المتحدة الأمريكية بشكل فظيع. تكلموا عن أسرار نووية. ترامب قوم محامي أيضا يقول أنه لا يأمن الاف بي آي في أنها تضع أدلة مدينة له. أيضا تكلم عن جوازاته، واليوم هدد أو في تهديد ضمني أنه الأوضاع إذا ما هدأت في هذا البلد فإنه سوف يحدث هناك شيء فظيع، متكئا على ماي بيبل، على شعبه وعلى 75 مليون أمريكي انتخبوه. وإحنا قلنا في حلقات سابقة وإحنا نتكلم عن الانتخابات الأمريكية أنه حتى بعد غياب ترامب وفوز بايدن بالانتخابات بين قوسين طبعا، فإنه الترامبية سوف تبقى في الولايات المتحدة الأمريكية إلى ما شاء الله. أنا ماني جاي أكلمكم على القضية ومآلاتها كثيرا، مآلاتها كقضية. هذا موضوع له ما بعده، ويبين يعطي لمحة عن البلد الذي يسوق على مستوى العالم بأنه بلد الديمقراطية الأول. يعطينا لمحة أنه حتى الأمريكان أنفسهم، مش العالم والنخب والكذا، لم يعد يكونوا ليخدعوا بالولايات المتحدة الأمريكية وبالديمقراطية المزعومة وبخلافه، ولا حتى الشعب الأمريكي. حالات انتقام سياسي ومكايدة سياسية تهدف إلى الاغتيال السياسي، كما يقول ترامب إنه وأنصار ترامب إنه الهدف إنه لا ينتخب في 2024. هذا مش موضوعي. أنا أتكلم على أي أساس يحدث هذا في الولايات المتحدة الأمريكية. صحيح ما يحدث مع ترامب يعد شيء فظيع في الحياة السياسية الأمريكية، لكنه ترى في سوابق حدثت في الولايات المتحدة الأمريكية. هناك دولة عميقة في الولايات المتحدة الأمريكية، تقدر تقول حكومة سرية، حكومة ظل، تقدر تقول رعاية ماسونية، وهذا ممكن نتكلم عنه بقطوف. هي من تسير المفاصل العميقة في توجهات الولايات المتحدة الأمريكية. حتى نعود للموضوع من أساسه والقصة من أساسها ونفهم ليش هذا يحدث. ترى إذا أنت تفكر أنه موضوع وثائق وما وثائق، كل الرؤساء الأمريكان يأخذون وثائق. هيلاري كلينتون أخذت وثائق وتم تسريبها واعترف فيها الاف بي آي أنه كذا، وينتهي الموضوع طبيعي. تحولات حتتكلم على زاوية أخرى. أول حاجة، كيف جاء ترامب؟ عشان نعرف القصة لازم نعرف كيف أتى ترامب. ترامب جاء من خارج النخب السياسية الحاكمة في الولايات المتحدة الأمريكية، جاء من خارج النخب، بل ولم يكن تابعا لأي نخبة سياسية، لا في الحزب الديمقراطي ولا في الحزب الجمهوري. رجل جاء بعيد، لم يتوقعوا له أنه حتى يصعد في سلم الانتخابات وصولا لمنافسة هيلاري كلينتون، لكنه استطاع أنه يحصل على هذا المكان ووفق زخم أمريكي وطني عالي من الشعب الأمريكي
يعني خصوصا البيض منه. وعلى هذا الأساس ترامب وصل للبيت الأبيض، وعندما وصل للبيت الأبيض غير قواعد اللعبة تماما، مما ضايق الدولة العميقة اللي احنا نتكلم عنها في الولايات المتحدة الأمريكية، إلى درجة أنه الرئيس الأمريكي دونالد ترامب غير 6 وزراء دفاع خلال فترة 4 سنوات، 4 وزراء خارجية، 6 وزراء داخلية، 5 مدراء مخابرات، 4 سفراء للأمم المتحدة، 6 مستشارين للأمن القومي، 6 وزراء عدل، 50 قاضي. تصور هذا في ال4 سنوات. طيب ليش التغيير هذا؟ حتى نعرف أنه الرئيس الأمريكي يتعامل مع أجندة عليه أن ينفذها، صحيح في لمسات بسيطة، لكن الأجندة المفصلية فيما يتعلق بالنظام العالمي وفيما يتعلق بالنظام العالمي ونظام العولمة الذي فرض على أمريكا بحيث أنه يؤهلها أنها تقود العالم وفق هذا النظام، ترامب تمرد عليه. وهذا النظام العالمي والدولة العميقة يرجعها البعض إلى أنه الماسونية في الأساس، هذه الدولة العميقة، الماسونية في الأساس طبعا ولدت في بريطانيا وانتشرت وترعرعت وفرخت في الولايات المتحدة الأمريكية. فكرة الماسونية احنا على أساس نربطها باليسار، فكرة الماسونية في الأساس هي يعني كراهية الأديان، محاربتها كاملة كل الأديان، وإخضاع العالم لنظام قيمي جديد يقوم على الحرية، حتى الحرية الجنسية، حتى العدالة، المساواة، قيم تكون هي الدين الذي يتبعه أو تتبعه الولايات المتحدة الأمريكية. الولايات المتحدة الأمريكية لأنها دولة قوية والتحول فيها، مركز التحولات فيها يؤثر على العالم أجمع. يعني أنت إذا سيطرت على أمريكا، الفكرة في أمريكا أنه دولة قوية جدا مسيطرة على كل أنحاء العالم، على النظام الاقتصادي والنظام الترفيهي والنظام الإعلامي والنظام السياسي. تقريبا تكاد أمريكا هي الدولة الأكثر سيطرة على المشهد العالمي كله. إذا أنت غيرت في أمريكا، في الولايات المتحدة الأمريكية، باتجاه اليسار وفق المصالح الماسونية وفق مصالح الدولة العميقة، تقاطعات وشبكات كبيرة جدا لها مصالح معينة مالية وبنكية وسياسية، ولها علاقة حتى بالتغول في العالم ووضع المصالح الأمريكية أولا. إذا أنت سيطرت في أمريكا، إذا سيطرت فكرة معينة في أمريكا، فسوف تسيطر على كل أنحاء العالم. والمثال عندنا مثلا موضوع المثلية وموضوع الكذا، شايفين كيف الصيحة اللي موجودة في كل أنحاء العالم، والسبب الولايات المتحدة الأمريكية وهذه الشبكات المصالح. ترامب جاء تمرد على هذا النظام، على هذا النظام العالمي اللي أمريكا محطوطة في داخله. أنا لا أدافع عن ترامب أو أدافع عن هؤلاء، أنا بحاول أني أبسط العملية بحيث أنها توصل، مو لأنه ترامب لا يريد لأمريكا أن تكون دولة عظيمة أو كذا. هو يرى أن هذا النظام العالمي وأن هذه المبادئ تثقل كاهل أمريكا وتجعلها تخسر أموالها في حروب وفي نفقات ليس لها بها داعي، وبالتالي فإن عودة الوطنية الأمريكية، ولذلك شفنا الشعبوية الجارفة للرئيس الأمريكي دونالد ترامب، ما زال في أمريكان يحملون أعلام أمريكية عليها اسم ترامب، خصوصا أنه جاء قلنا لكم من خارج النخب وابن عائلة ثرية ومو محتاج أحد، مو محتاج أحد. ولذلك هذه التغييرات اللي أجراها في إدارته، يعني كل من يثبت أن له علاقة بشكل أو بآخر لهذه الدولة العميقة أو لكذا يقوم بإقالته الرئيس الأمريكي، ولا بيفكر، كأنه جرافة وتجرف كل اللي أمامه. من اللحظة الأولى لدخول الرئيس الأمريكي البيت الأبيض رفعت عليه قضايا التواصل مع روسيا وتدخلها في الانتخابات، وجلست 2 ويعني وكان في محاولات لعزله حتى قبل أنه تنتهي ولايته. وكان الرئيس الأمريكي يتكئ على الشعب الأمريكي، وفي الحقيقة أنه أرقام كبيرة جدا حدثت في عهد ترامب. وأنا أعتقد أنه لولا كورونا، وحطوا كورونا بين قوسين في هذا السياق، لولا كورونا لما يعني تزعزعت قليلا بعض الأصوات المؤيدة لترامب. الغريب في ذلك أنه غير عداء الكامل مع الديمقراطيين واليسار، ترامب يقول المفترض نلغي وزارة التعليم لأنها تطلع شبان يساريين، يعني يؤمنون بالمثلية ويؤمنون بالقيم اليسار الكاملة.
بكل أنواعها. الغريب أنه حتى الجمهوريين، يعني عتاة الجمهوريين في الكونغرس وفي البرلمان الأمريكي اللي ما كان ضد ترامب لم يساندوا. ولذلك حدث موضوع الانتخابات هذا، الانتخابات التي كتبت عدة تقارير من ضمنها أمريكية أنه كان فيها تزوير عظيم أو أنه كان فيها مجال للخلل. الانتخابات اللي كان متصدر فيها الرئيس الأمريكي ترامب وكان ناخبيه يذهبون إلى الصناديق، بينما كان موضوع البريد وشفنا أفلام وشفنا كذا للأصوات التي توضع وحاسبات وقضايا ومرافعات، في الأخير خسرها ترامب ولم يقف معه أحد. حتى في 6 يناير وقت المسرحية الكبرى بالهجوم على مصدر السيادة الأمريكية في مجلس النواب والكونغرس والكذا، كان يعني مشهد غريب جدا، وشفنا إحنا الشرطة كيف تعاملت وشفنا الوضع كيف كان. فهناك يعني تسيير باتجاه ما للقضاء ليس على ترامب فقط بل على الترامبية في الولايات المتحدة الأمريكية. شفنا كيف كانوا أنصار ترامب متحمسين، وكيف كان المسؤولين في البيت الأبيض وفي الدولة العميقة يسمحون لهؤلاء الأنصار لأجل محاكمة ترامب والإضرار به. شوف حكاية أنه هل هناك يعني في البعض يعني يقول لي أنت الآن تؤمن بنظرية المؤامرة وكذا أو شيء. شوف، الأفكار والقوى تعادي بعض وتتآمر على بعض، هذا طبيعي، ومن حق الأعداء كمبدأ أن يتآمروا على أعدائهم. حكاية شرف الخصومة خصوصا في السياسة وفي السلطة وفي التنازع عليها، هذا موضوع ما احنا في مجال قيمي أخلاقي. لكن أنا بقول لك على شيء، في دولة عميقة في الولايات المتحدة الأمريكية، هذه ليست مؤامرة وليست إيمان بنظرية مؤامرة، هذه حقيقة. وأنت عليك أنك أنت بس أنا أستعرض لكم بعض الأحداث على أساس أنا أبين موضوع هذه الدولة العميقة التي تريد أن توجه بلد عظيم مثل الولايات المتحدة الأمريكية باتجاه معين وفق رؤيتهم أنه يستطيع السيطرة على كل النظام العالمي، أو تقوم هذه القوة بلفظ الولايات المتحدة الأمريكية في أي لحظة تصبح خطر عليها. وهذا ما يجعل الانقسام العمودي في المجتمع الأمريكي منذ تولي ترامب وحتى يومنا هذا، لأن ترامب فتح عيون الأمريكيين والعالم على أشياء أخرى لم يروها في الولايات المتحدة الأمريكية سابقا. لكن أنا على أساس أنا أقول لك إنه هل في دولة عميقة أو ما في؟ لا، نعم في دولة عميقة وفي دلائل وأحداث. الرئيس الأمريكي جون كينيدي وروبرت كينيدي أخوه وزير العدل اللي ترشح بعده قتلوا واغتيلوا دون أن نعرف القاتل أصلا، دون أن نعرف القاتل. جيمي كارتر تم تدبير مكيدة السفارة الإيرانية أو الأسرى الأمريكان في السفارة الأمريكية في طهران لأجل الإطاحة به. إبريل جلاسبي وصدام حسين وبوش هذا موضوع ثاني. بيل كلينتون طبعا ليش كينيدي لما جاء يبغى يتمرد على النظام الحرب الباردة، لما كان يبغى يتكلم على انه ما له داعي الحرب الباردة وانه نعمل سلام مع الاتحاد السوفيتي وما كان مايل لإسرائيل، اغتيل رغم شعبيته الجارفة في الولايات المتحدة الأمريكية، خصوصا بعد حادثة خليج الخنازير وكوبا والصواريخ السوفيتية. اغتيل تماما وأخفي قاتليه وأخفيت المؤامرة، ولم تكن المحاكمة على المستوى الذي يعني يفترض أن يكون في دولة من أدنى دول العالم الثالث. نفس الموضوع بالكلينتون، تتذكرون اليهودية مونيكا ليوينسكي وكيف تم تدبيرها لتكون متدربة في داخل البيت الأبيض وامرأة يعني عندها يعني ميول جنسية وكذا، وكيف استغلال نقطة الضعف هذه في الرئيس الأمريكي بيل كلينتون، وكيف أصبح كلينتون من القضية الفلسطينية اللي كان يعني وحلول السلام وفرضها على الولايات على إسرائيل، كيف تحولت هذه القضية، حولت مسار الرئيس الأمريكي. بوش الابن، وموضوع 11 سبتمبر كان في وثائق بتروح للاستخبارات الأمريكية، هذا كما صرحت به الدوائر الأمريكية أنه في عمليات سوف تحدث. بوش أيضا كان فيه مبادرة السلام اللي قدمت بالملك عبد الله وكان فيه إقبال باتجاهها. أيضا موضوع 11 سبتمبر وتخويف الرئيس الأمريكي لإطلاق أمريكا مرة أخرى لهيمنتها في العالم وسيطرتها على العالم ونظام عالمي واحد، وإما أن تكونوا معنا أو تكونوا ضدنا.
وربما الرئيس الأمريكي آخر من يعلم في ذلك. 11 سبتمبر قصته كاملة، ثم ما تولد عنه من قضايا جاستا واتهام السعودية ووضع 15 شخص وخلافه، ثم اغتيال بن لادن ورميه في البحر. لا تقول لي اللي ما يقول لي إنه في دولة عميقة في الولايات المتحدة الأمريكية ترعاها الماسونية، ترعاها مصالح، ترعاها تقاطعات، لأنه التحكم في أمريكا يعني التحكم في العالم كله، يعني التحكم في مفاصل العالم كله، وصولا إلى الرئيس الأمريكي ترامب. ما يحدث مع ترامب من وقت تعيينه، ما يحدث من وقت تعيين ترامب حتى يومنا هذا، أزيل من القنوات الفضائية، من القنوات الإعلامية، حساباته في التواصل الاجتماعي. أنت تتعامل مع رئيس الولايات المتحدة الأمريكية، تشطب حساباته في كل وسائل التواصل الاجتماعي، التلاعب في الخوارزميات، إلى درجة أنه حتى أنصار ترامب تغريداتهم ما تطلع ولا بوستاتهم ولا كذا. يعني طيب ليش هذا؟ لأنه هذه الدولة العميقة وفكرة الأمريكا قائمة على أساس ماسوني، قائمة على أساس قيمي، أنه يجب أن ينتشر في العالم أجمع، وأنه أمريكا من ترعى هذا النظام. فورد صاحب شركة فورد الأمريكية هذا يقول نقطة التوازن في أمريكا هي الماسونية. في دراسات كثير وكتب كثير تحدثت على أنه 13 رئيس أمريكي من ضمن 16 المؤسسين أو من ضمن الآباء المؤسسين، على رأسهم جورج واشنطن وجيفرسون وغيرهم، كانوا أعضاء في المحفل الماسوني. طبعا بشكل أو بآخر أنا ما أريد أني أثبت الماسونية وغيرها بقدر ما أريد أن أثبت أنه هناك دولة عميقة توجه الولايات المتحدة الأمريكية باتجاه سياستها العالمية، وباتجاه فرض النظام العالمي على الأمريكان أنفسهم وعلى العالم نفسه، وانتشار الولايات المتحدة الأمريكية وقيمها، بحيث أنه الذي لا يكون في الخط الأمريكي يكون معادي لهذا الخط. والدليل على ذلك شوف كيف الربطه في آخر شيء وثائق نووية والمملكة العربية السعودية وكذا. يعني أيضا ربط السعودية بموضوع ترامب هذا ما هو جاي يعني اعتباطا أو جاي كذا، لا، لأن السعودية مواقفها خصوصا مع هذه الإدارة أصبحت يعني مبتعدة، لأنها تعرف الأجندة التي يتم التحكم بها في الولايات المتحدة الأمريكية. وإحنا شفنا واشنطن بوست كيف أصبحت، شفنا قضية صحفي واحد قتل بينما يقتل الملايين، كيف جند الإعلام اللي في السماء واللي في الأرض واللي تحت الأرض باتجاه هذا الموضوع. ترامب تمرد على كل هذا النظام العالمي، تمرد على كل الزعامات، أقال كل من له صلة بهذا الشيء، ناصره الشعب الأمريكي، وبالتالي أصبح خطر. القضية هذه مو بس الهدف أنه القضاء على ترامب أنه لا ينتخب في 2024، وأنا لا أتوقع أصلا أن يصل إلى انتخابات 2024 سالما، هذه قراءة عندي، إما مغتال سياسيا أو في أي قضية أخرى، أو أنه يكون هناك ترشيح آخر أو خلافه. ترامب أصبح معضلة في الولايات المتحدة الأمريكية، معضلة كبيرة جدا، لأنه الشعب الأمريكي أصبح معظمه محب لترامب، معظمه مؤيد للترامبية. فالهدف مو بس الشخص الرئيس الأمريكي دونالد ترامب، نزع الترامبية وإعادة تموضع النخب السياسية كما هي. احنا شفنا حتى البوش كانوا ضد ترامب، تشيني ضد ترامب، أعضاء كبار في الكونغرس كانوا ضد ترامب، نائبه، وهكذا. فأنت القضية إنه إزاحة هذه الترامبية لفرد قيم اليسار. قيم اليسار لو أنت لاحظت أقرب ما تمثل فكرة الماسونية اللي ذكرها كتاب فرسان الهيكل والمحفل الماسوني، وذكرتها كتب كثير. يكاد يكون أقرب شيء للماسونية هو اليسار المتطرف في هذا الموضوع. وأنا أتكلم عن هذه الحلقة، لا أريد إنه إحنا يعني دائما في صورة أمامية اللي هي صورة القضية والملف فتحوا صندوق لقيوا صندوق كذا. ما خلف الصورة هو
إعادة تموضع هذا النظام في داخل الولايات المتحدة الأمريكية، النظام العالمي ونظام العولمة كامل اللي هو يستمد قوته من مفاهيم اليسار اللي هي تمثل الماسونية والدولة العميقة في الولايات المتحدة الأمريكية، واللي على ضوءها ترامب أقال 50 قاضي و6 وزراء وعشرات الوزراء وعشرات الكذا، وكان له آراءه السياسية اللي يقول إحنا ما لنا علاقة بروسيا أو بالصين أو بكذا أو بشيء إلا بالمصالح وبما يعود على أمريكا بفائدة. فهذه البساطة بهذا الكذا إزاحة الفكرة التي ما زالت متغلغلة في الولايات المتحدة الأمريكية، وإنذار لكل سياسي قد يأتي في السنوات القادمة أنه يخرج عن المسارات والتراكات اللي هي محطوطة للتنافس الديمقراطي والتنافس الجمهوري واليمين واليسار وخلافه. إذا عجبكم المقطع انشروه فيما بينكم، ونلقاكم بإذن الله تعالى على خير إن شاء الله.